انت عارفه يا قطر، احنا النهارده بس اقدر اقول اننا اتجوزنا. يا حبيبي احنا حياتنا بعد كده كلها هتبقى كده، تبقى حياه مليانه سعاده وحب فحب. الله. ايه الحنيه والرومانسيه دي يا قطر؟ انت كنت بتتفرجي على مسلسلات تركي النهارده؟ لا يا حبيبي، انا بحبك كده من غير ما اتفرج على اي حاجه. الله. طب بقول لك ايه بقى يا قطر، ايه رايك بقى واحنا في الحاله الرومانسيه الجميله دي ننام، ها، علشان تبقى ليلتنا تبقى ولا الف ليله وليله. ايه في ايه مالك يا بت؟ في ايه، انت كهربتي ولا ايه؟ بو بو ايه، عديت لسانك؟ بص بص وراك. لا مش هبص ورايا الا لما تقولي الاول. فار فار، مش انا بس كبيره قوي يا فضيان؟ راجل يعني، هو فين ده؟ وراك ورايا.